هل قاعد يلومك؟ هل يقول ان انت ذبحت اخوي؟ هل يقول والله انت ما قصرت؟ ما ادري. هل قاعد يلومك؟ ما ادري. ما في جراح يدش غرفة العمليات علشان العملية تفشل. ما في جراح يدش غرفة العمليات علشان العملية تفشل. وبعضهم أنا أشوف أهاليهم بصورة دورية. يعني أنت متخيل تسوي عملية حق واحد مثلا صديقك أو صديق أخوك وتشوفه كل شهر تصادفه، شنو الشعور؟ ما شعور صعب. شنو الشعور؟ ما شعور صعب. وتنحفر ذاكرتهم في مخي، وأرجع لهم بين فترة وفترة، أو أزور عمليتهم بين فترة وفترة وأفكر فيهم، وأرجع لي الأشياء اللي تعلمتها من الحالة. وتنحفر ذاكرتهم في مخي وأفكر فيهم. فأنت تقعد دائما تفكر شنو اللي صار. تسأل زملائك سويت كذي سويت كذي سويت كذي، شنو تعتقد؟ هل صار فيك هالشيء من قبل؟ يقول لك إيه والله صار. فتغير تغيير بسيط في طريقة إجرائك للعملية. يقول والله أنت ما قصرت. وتشوف النتيجة بعدين. شنو الشعور؟ وأفكر فيهم. بعض الحالات اللي ما زلت أذكرهم وماتوا تعلمت منهم، والحين في عملياتي قاعد أتفادى الشيء اللي سويته. يعني ممكن واحد يلومك ويقول ليش ما وديته حق طبيب أكثر خبرة؟ مو كلهم نفس الخبرة، ولكن أنت شو تسوي حق الحالة الصعبة وما عمرك مسويها؟ زين أنت لو تسأل القسم كله هل أكو أحد مسوي هالحالة من قبل؟ ما حد مسوي هالحالة من قبل. يعني أنا مو إنه والله أنا مو مسويها وأكو واحد ثاني أخبر مني مسوي وايد منهم وما حولتها له، لا. مستشفى الأمراض الصدرية مستشفى ممتاز ونسبة النجاح فيه عالية، ولكن هل معناته إن كل الحالات تنجح؟ مو مستشفى. المستشفى اللي كل الحالات تنجح فيه غير موجود بالعالم. نبذل جهدنا، نعطي قصارى ما نستطيع لمساعدة المريض، ولكن بعض المرضى يموتون. تحميل نفسك هذا اللوم أو هذا الحمل صعب. البعض يحاول يحمله على الآخرين، يقول لا مو مني أنا، من الممرض ولا من طبيب التخدير ولا من المساعد ولا من العناية المركزة. بس يعني أنا أحس أنه في النهاية الحمل على الجراح. الحمل ثقيل مو خفيف. لازم تثق بقدرتك، تثق بتدريبك، تثق بعلمك، تثق بالحالات اللي انت سويتها، وهي الموجة اللي جابتك لهذه اللحظة ولهذا الزمن ولهذا المكان. وتثق بقدرة الله سبحانه وتعالى على توفير التوفيق
ان انت تساعد هذا الشخص. انت ممكن تسوي كل شيء صح وبالرغم من هذا المريض يموت. الحياة والموت مو بيد الجراح ولا بيد الممرضة ولا بيد طبيب التخدير ولا بيد أخصائي العناية المركزة. الحياة والموت هي نتيجة تفاعل العوامل كثيرة، فما تقدر تقول ان هذا مات من هذا الخطأ. يعني أنا الحين في موقف أو في مكان اللي الناس تجيني تقول تعال نبيك تسوي عملية حق أبوي، حق أخوي، حق أختي. زين أنت تدري أن أنا بذلت قصارى جهدي، يعني أنا ما أطلع من غرفة العمليات إلا أنا من داخلي مرتاح، نفسيا مرتاح أن أنا سويت اللي أنا أقدر أسويه. النتيجة النهائية ما تقدر تضمنها، يعني الكل يقول تضمن العملية، لا ما أضمن العملية. مثل ما أنا ما أضمن أن أوصل البيت اليوم بعد ما نخلص التصوير هني، ما أضمن أن المريض راح يطلع من المستشفى. نقسم العملية إلى مراحل ونحاول أن نطوف المريض من كل مرحلة. البيئة اللي نشتغل فيها بيئة صعبة جدا جدا جدا، لأن ما يقول لك والله حصلت مضاعفات، ما يقول ان هذا مريض ذبح نفسه من التدخين، يدخن 4 باكيتات في اليوم، دمر جسمه كله، الرئة، الكلى، أنسجته كلها مليانة نيكوتين وأول أكسيد وثاني أكسيد الكربون ونيكوتين وكل السموم اللي الواحد يدخلها لجسمه عن طريق التدخين. قتل نفسه بالسكر، بالأكل السيء، قتل نفسه بالعادات السيئة، قتل نفسه بعدم ممارسة الرياضة. أي نصيحة صحيحة هو ما يسويها. إذن الحين يوم يا وقت العملية يبي أن الجراح يطلعه صاغ سليم على قولتهم. إذن بالرغم من هذا كله يتوقعون منك أن النتيجة تكون 100%. وإذا صارت مضاعفات ما يقول إنه والله هذا المريض سوى في نفسه كذي، لا، يقول لك والله البنا ذبحه، أو يقول لك إن البنا سواله كذي، أو يقول لك إن الدكتور قصر. زين المريض قصر في حق نفسه لمدة 50 60 70 سنة.